بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أنا عايز أتكلم في موضوع النهاردة، بس موضوع في غاية الخطورة. إحنا بقينا في انحطاط أخلاقي رهيب بجد والله. بقينا في قلة ضمير، بقينا في خيانة، بقت حاجة في منتهى قلة الأدب. مش هو ده حال المسلمين أو طبع المسلمين. يعني الغلا والكوى اللي احنا فيه من اللي احنا بنعمله. يعني النهاردة لما الاقي في كذا حاجة في البلد على المستوى العام، اما الاقي ناس مكلماني كتير ويقولوا لي في ناس عاملين صفح بأسامينا وهمية وحاطين عليها صورنا وكاتبين مثلا كلام مقزز. انا شفت بعينيا كذا صفحة فيك في البلد معمولة بأسامي ناس، وناس غلابة وناس محترمين. ليه وصلنا للحد ده؟ ليه وصلنا لهذا الحد من الانحطاط الأخلاقي؟ ليه بعدنا قوي عن ربنا كده؟ يعني اللي عمل الحاجات دي مش عارف ان هو هيقابل ربنا؟ طيب ايه هدفك انك تشوه في صورة الناس ايا كان بقى؟ ايه هدفك؟ طيب لما تنزل في قبرك اللي هو متر في متر وهتنزله بمزاجك وغصب عنك، هتقول ايه لربنا؟ ده الرسول صلى الله عليه وسلم قال لك اوقف الستر عندك. يعني لو واحد جاي يقول لك فلان الفلاني، لو بالفرض جاي يقول لك فلان الفلاني في صفته ونعته، اقفها او وقف الستر عندك. ما بالك بقى من ناس انت بتفضحها ومش على حق، ناس بتضربهم في اعراضهم ومش على حق، ناس بتشوه سمعتهم ومش على حق. تعرف تقول لي ايه الاستفادة من كده؟ فلوس؟ تسويق سمعة؟ طب هتروح فين من ربنا؟ واتقوا يوما ترجعون فيه الى الله. مش هو ده اسلوبنا يا جماعة؟ احنا وصلنا لحد بجد اللي احنا فيه جزء صغير قوي من غضب ربنا علينا. يعني الغلا والقرف اللي احنا فيه ده جزء صغير من غضب ربنا، وكل ده واحنا مش حاسين. ايا كان حد بيعمل حاجة زي كده، مش هقول غير اتق الله. اتق الله في الناس اللي انت بتشوه صورتها، اتق الله في الناس اللي انت بتشوه سمعتها، اتق الله يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. راجع نفسك قبل فوات الأوان. والله العظيم أنا بتكلم ومرضيت أطلع أتكلم في الموضوع ده غير لما لقيت الموضوع زاد عن حده قوي، وناس كتير كلمتني، وناس كلمتني قبل كده قال لي اطلع اتكلم، وما طلعتش اتكلم غير لما لقيت الموضوع زاد عن حده فعلا. ايا كان انت او انتي، اتق الله وارجع اللي انت بتعمليه او اللي انت بتعمله قبل فوات الاوان وقبل ما تندم في يوم مش هينفع فيه الندم. والله العظيم، والله بنصحك كأخ وبنصحك كأخ،
اوعى تشوه صورة حد، لان اللي هتشوه صورته ده مش هيسامحك يوم الدين. ما هو انت سوقت سمعته، استحالة يسامحك. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. السلام عليكم.